أنفض القلم وأكتب أقوى المؤلفات، أنا الطاحس والمتميز عنهم ببرز الصفات، رابي يبقى معمر على مدى طول أعمارهم، أما رابهم الضعيف يصنف من المخلفات، دايماً أوجع بالكلام ودساتي تزيد الواجعة، أحب أتفنن فيها وخليها عليهم فاجعة، والفوارق بيننا شاسعة أقولهم بالحماقة لا، كلماتي لكل ما هيضي لاسعة مشبعة ولها سعة رائعة، أشرفك في ذكري لك وإن جبت إطاري لك، أنا في نظر قدوة ولعبك يوم أقابلك، بكل برودة أماطلك لأني باللين أعاملك، من طبعي ما أجاملك وأعرف حقك من باطلك، أنا المحنك وأنا الحكيم في اتخاذ صحيح لأي قرار، وأنا القائد العظيم واعتبر عندك من الشرار، صرت إنسان يحتذى به والباقي تابع وما أقدم، وأبشرك أنا بكون لك المحطم. ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، وشد ملطم لوجوه كل مرض لنفسه التحقير، أهدد توعد الشخص وعد كل ما فات مني التذكير، مجهول العاقبة فخلك حذر لا تكون المثل في التكسير، لأن قبل هجوم يكون جد الحاذق وباخذ عمق التفكير، طبعي صريح مع الجميع أنكر الباطل حتى لو من صديق ودقي نظيف وأحسن من خواهم، أشر مجاوب لكل معادي وعندي شعادي وفيض من الشر على الخصوم، أنا اللي بنار العلم كواهم، ماني شاعر بس أقوالي درر، من غضب يطلع من عيوني شرر، تلقاني منجرف زي جرف النهر، والعدو هو اللي بيذوق الضرر، مؤلمة مدى الدهر، وانحت من يقول عن نفسه حجر، من الغباء إن القمر يدعي شراسة ويفكر يعادي الصقر، كل عقل يحاول يحسن لنفسه الذكر، من جهلك تهوي بنفسك في هاوية من قلة الفكر، ما أدري الصبي بقول هالغبي يوم حشش وسكر، بعد سوء فهم قام المنابح يصطاد في الماء العكر، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، دايما في الردود جريء وجاهل المسيء، كذا طبعي دايم أصرف نفسي عن كل دنيء، ما هي من المروءة محاورة الأحمق أو الرديء، لكن أضرب بقوى الكلم وابعد عن القول البذيء، علمي يثبت في عقول الناس ويبقى راسخ، كل ما أجيب مصطلح كل رابر بعدي يصبح ناسخ، بعيد عن مواضيع البله وفكر العقل الماسخ، وأكبر داهية للخصوم والعقد الرحمة فاسخ، حد الطبع وغليظ القلب وصفي لأعدائي شنيع، ثابت في القمة صلب قوي كالحصن المنيع، في جلدي لأذناب الكلب لازم أحسن الصنيع، لذا شي طبيعي تشوف كل عدو من كلامي ينبهر من التقنيع، فاحذر من غضب البسكوس جيت واحذر مما خفى، ولا تبغى الونيت سفن تنطبع لك على القفا، حافظ على القفا لا يقولوا الناس هذا وين اختفى، لا تسمع مني هجاء جاهلي يبكيك وتقول أرجوك كفى، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بو ما حق قربنا وما أن عدم، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي يوفو بودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بوي ما حق قربنا وما أن عدم، ينفض القلم لجين كيلر يسبب فلم، راكين يو ريكين يو بوي ينفض ودك تقلب صنم، ينفض القلم لجين كيلر يعلل الألم في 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 ذا بين بوي ما حق قربنا وما أن عدم. كلامك زبد يا خوي زبد. Yeah.